ايه ده؟ نهار اسوخ. ايه ده تليفون؟ مين دي؟ الو. ايه يا محمد؟ يا محمد وزفت ايه اللي انت روحت بتقوليه ده؟ ولا لسه؟ ايه اللي انت عملتيه ده؟ ايه ده؟ الدنيا تضرب تقلب وكمان مش في البيت. معلش والله يا محمد، غصب عني، انا تعبت. ماما كانت مكلماني برضه، هي كمان كانت تعبانه وانا تعبت، رحت لها. الف سلامه. طب ما قعدتيش هنا ليه وهي جات لك؟ ما هي انت عارف بقى ماما تعبانه، السكر عندها عالي. معلش بقى، حقك عليا. هي حتى دخلت نامت وانا قلت اطمن عليك عشان امال ايه صدى الصوت اللي عندك ده؟ لا ده انت عارف بقى التليفون بايظ بقى. ما لسه بقول لك كنت عايزه اغيره. المهم بس انت حاول بقى تظبط الشقه وتظبط الدنيا كده اللي عندك دي. ايه؟ عشان حاول تظبط الشقه وتظبط الدنيا اللي عندك دي عشان انا اظبط الشقه؟ معلش يا محمد. يا محمد لو كده يا ريت تظبط الغدا بقى عشان انا غدا؟ شويه. غدا ايه؟ تحبي تاكلي ايه؟ ما لحقتش اعمل اكل. بتاكلي ايه حضرتك؟ شويه ملوخيه وعندك في باميه ولحم. لا بسيطة. الشقة والمطبخ الدنيا هتخلص في ثانية الا ثانية، ما تقلقيش من الموضوع ده. تعالي انت بس بالسلامة واعمل لك كل حاجة. تمام يا ستي. حاجة تانية؟ ماشي، ربنا يخليك. يلا يلا. سلام. يا لهوي، يعني انت مفكرة اللي انا هتكعبل في الشقة؟ ده هي ثانية ولا هي 5 دقايق والليلة دي هتخلص بالأكل بالشقة بكله. ايه انتوا مفكرين ايه؟ انتوا بتتعبوا ولا بتعملوا حاجة؟ يلا استعيننا الشقة بالله عادي. يا نهار ابوك اسود، ايه ده؟ طب ازاي؟ وازاي كنت تعبانه؟ انت سليمه اهو. ما ليه اللي حصل؟ ما انت كنت بتقولي تعبانه وخليتيني اعمل الشقه وخليتيني اعمل لك الاكل وكل حاجه. كان لازم اعمل كده يا استاذ محمد. ليه؟ حضرتك مش حاسس بالتعب اللي احنا بنحس بيه؟ عماله على طول قاعده ماسكه الموبايل، على طول قاعده، على طول مش عارفه التليفون، ما بتمركيش حاجه. جرب بقى وشوف شغل البيت وشوف احنا بنتعب قد ايه. دي خطه الصراحه انا كنت عاملاها انا وصاحبتي وحبيت اوريك احنا بس بنتعب قد ايه. لا خدي اقسم بالله انتوا بتتعبوا فعلا. انا قسما بالله واقسمت بالله. وليك عندي موبايل هديه كمان. كمان مبسوطه؟ طبعا.